السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. تحيه لكم داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم ان شاء الله غنصوبوا كفته ديال السردين بالزعتر والتوابل، كتجي زوينه بزاف. غيبقاو معنا حتى الاخر ان شاء الله تشوفوا الطريقه. مرحبا بكم. اللي عجبته القناه ديالي فمرحبا به يدير اشتراك ويفعل الجرس باش يوصل ليه اي حاجه جديده ويبارطاجي ان شاء الله. مرحبا بكم المتتبعين ديالي ان شاء الله. غادي نمشيو ان شاء الله بسم الله على بركه الله. نمشيو باش نشوفوا المقادير ونشوفوا الطريقه كلها. غيبقاو معنا. عندنا هنايا السردين، كنقيوه مزيان على هذا الشكل هكا. كنحيدوا ليه هذاك يعني اللور، هذاك الشوكه اللور. كناخذوا القزبر والمعدنوس، كناخذوا شويه ديال الثومه، كناخذوا يعني القزبر يكون زايد شويه. كنديروا السردين نضيفوا عليه الثومه، نضيفوا عليه هذا يعني القزبر والمعدنوس. هاد الفلفله هذه حتى هي غنضيفوها والملحه. دابا غادي نطحنوا كل شيء، لان هذيك الفلفله يعني كتعطي واحد المذاق زوين في السردين مع التوابل اللي غنديروا. كيجي زوين بزاف. غيبقاو معنا ان شاء الله. صافي دابا طحنا السردين ديالنا. غنديروا الكمون، نديروا شويه ديال البزار، غنديروا قزبر حبوب مدقوق، غنديروا شويه ديال الزعتر، نديروا التحميره. هذا الزعتر صافي. وغادي نخلط مزيان هذا الشيء. ومن بعد غادي يكون عندي ديجا الرز يعني سلقته. كيكون سلقته غادي نكب عليه الماء بارد حتى كيقطر مزيان. وكنضيفوا لهذا يعني كنضيفوا الحوت ديالنا لهذا السردين، كفته ديال السردين. ومن بعد ان شاء الله نخليه على الجانب. دابا غادي نمشي نصاوب يعني العطريه باش غادي نصب الطاجين ديالي. كندير الثومه، كندير شويه المعدنوس، شويه ديال القزبر حبوب، شويه ديال البزار، شويه ديال الكمون، شويه ديال التحميره، شويه ديال الزعتر، شويه ديال السكينجبير والخرقوم والزيت الزيتون. وغادي نخلط الكل مزيان وندير الملحه. غادي نخلط مزيان هادشي كامل. ومن بعد غادي نزيدو واحد 4 كاس ديال الماء. صافي. وغادي نخلط مزيان هاد التوابل نخليهم في الجنب. غادي ناخذ الطاجين ديالي نصف فيه مطيشه اللي كنكون ديجا قطعتها يعني طخاش، والفلفله من التحت باش تعطينا مذاق مزيان. صافي. ودابا غادي ناخذ هذيك التوابل اللي صوبت، غادي ندير غير النص فيها من التحت والنص حتى ندير البطاطا. صافي. دابا غندير هاد النص هكا. وغادي ناخذ البطاطا حتى هي غنستفها. صافي. دابا غادي نستف هاد البطاطا ديالي على هاد الشكل هكا كلها. ومن بعد غادي ناخذ هذيك يعني ديك التوابل اللي صوبنا اللي درنا في الاول، وغادي نضيفوهم من الفوق على هاد الشكل هكا باش تكون عندنا التوابل في البطاطا. صافي هكا على هاد الشكل. فوالا. وغادي ناخذ واحد كاس ديال الماء ونضيفو لهداك هنا باش نحيد هذيك التوابل حتى هي راه مزيانه. نديروها في هاد الجهه وهاد الجهه، غير في الجناب ما نديروش الفوق. دابا غادي نمشيو ناخذوا يعني الكفته ديال السردين ديالنا. غادي نكوروها على هاد الشكل. يعني الكواري ما يكونوش كبارين بزاف وما يكونوش صغار، يعني متوسطين. ونصوبوا على هاد الشيء ونستمروا حتى نكملوا. صافي انا كملت. دابا غادي ناخذ دابا الطاجين ديالي وغنستف هاد الكفته من الفوق على هاد الشكل من الوسط وانا غاديه. فوالا. ودابا غندير في الجوانب على هاد الشكل هكا. صافي. وغادي ناخذ فلفله حمراء والخضراء وغادي نبقى نديرهم في الجوانب. بالنسبه للكفته اللي بغيتو تزيدوا ليها شويه ديال الزعتر من التحت، ديروا الزعتر من التحت وديروا الزعتر حتى من الفوق ديالها هنايا. كيعطيها واحد المذاق زوين الزعتر وما كيخليش يعني الحوت مجهد. صافي. حنا دابا غادي نسدو عليه. ندير الزيت، شويه زيت الزيتون، ونسدو عليه ونردو يطيب. صافي. من بعد ما طاب وشرب هذيك الميها العافيه مهيله
كيجي على هذا الشكل هكا. ضروري كنخليو فيه واحد شويه ديال المرقه، ماشي كاع كنشفوه بزاف وانما شويه. صافي ها هو السردين ديالنا، يعني هاد الكفته السردين ديالنا موجوده. غير جربوها، راه زوينه بزاف وكتجي رائعه رائعه بزاف. هذا هو الفيديو ديال المتتبعين ديالي، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. نشوفكم في الفيديو الجاي وعلى خير ان شاء الله. مع السلامه.